الأمسية وفرسان الأمسية الشعرية بقيادة الشاعر الكبير الشاعر خالد بن فضيخ الحارثي. ننتقل للأمسية وبعدها بإذن الله نواصل العرضة على الأوبريت وعلى الشيلات المسجلة. الله يمسيكم بالخير جميعا. الحقيقة في هذا الاحتفال البهيج وفي هذا الليلة المباركة نشكر أهل الحفل على كرم الضيافة وحسن الاستقبال والترتيب، وهذا ليس مستغرب. القصيدة الآتية طبعا تصف البر والمقناص والمطر. نحمد الله شاءت الحكمة بقدرة ربي، وانبعث في النفس شيء من شعور الراحة، بعد شاهدته من الأعلى وهو منكبي تتجه للأرض قطراته وهي سباحة، والرعد يرعد وتقفاه البروق تشبي، مرة تسطع ومرة دوبها لماحة، والمزون من السحاب المردفات تصبي، كل وادي جاه سيل ومرمرة واجتاحة. زين صوت السيل زين صوت السيل لمن حدر من قبي، الغثاء يطفو علاه وسكته جراحة، وارتفع منسوب المويه وصارت تبي، ارتوت كل الديار وساقوا الفلاحة، المطر للأرض والأنفس علاج وطبي، كل نبت الأرض تطلع ريحته فواحة، تؤرق الأشجار حتى تلفت أهل اللبي، تشتبك بغصونها حتى تشكل واحة، وزانت الأجواء وصار الجو جو ربي، كل صقار حمل طيره وشال سلاحه، يقنصون الريم وهي في الخمار تخبي، عصر ولا مع شروق الشمس مع مسراحه، ولا رانب راهيه ما هب عند مربي في الدحول وعينها في نومها شباحه، والوبر تلقاه في حيد الجبل متخبي، اله تغروده يرددها مساء وصباحه، والحباري والطيور من اي نوع تحبي، كل طير وله قناصه وله مداحه، طير حر ويكفي انه حر ما ينسبي، وقاني الوكري لك الله ما تزيد ارباحه، وكان مالك في العلوم وفي البلد متربي، تلهم الوجبه ونايم لك على طراحه، لين جسمك صار في حجمه كبير ودبي، انتبه قبل تجيك النوبه الذباحه، انتبه قبل تجيك النوبه الذباحه، اطلع الى البر عن جو البلد متوبي، واعرف ان هموم قلبك كلها منزاحه، النقا تستنشقه والذاريات تهبي، واعتبر نفسك مع اللي يذهبون سياحه. سلامتكم. سالم صح لسانك ابو نايف. طيب تفضل برضه اعطنا المجال الثاني. المجال الثاني برضه قصيدة تعالج قضية اجتماعية، وكما تعلمون أن في قضايا قد تكون عالمية، في قضية عالمية هي الاختلاف على الحدود الدولية والحدود القبلية والحدود حتى تكون بين الأقارب، فكان لها مناسبة. طبعا في ناس اعتدوا لهم على أرض ليس لهم وعقموها في ليل مظلم، واعتدوا على الساكنين فيها هل هم الأصليين، وصار فيها بعض الأمور وتدخلت طبعا الأمن فيها وراحوا المصلحين، ولكن القضية هذه حقيقة صار فيها مشاكل كثيرة، فأنا هذه مناسبة القصيدة. فأقول يلي تخاصمتوا على قاع وتراب، بحزم تلوعه لايعات الهبايب، غبينة للربع والكم والأصحاب يشي منها الطفل ويون شايب، وفضيحة ما تنبدي عند الأجناب، المشكلة ما هي بتحمل طلايب، وين الأخوة والقرابة يا الأحباب، كل يبي ياخذ قريبه نهايب، يا هل ترى محد عمل فكر وحساب ويراقب المولى جزيل الوهايب، أخذ حقوق الناس من نوع الإرهاب، ومن يفعله مخطي ولا هوب صايب، واعلم
ترى الله بادين كل مرقاب، لا تحسب إن عن فعايلك غايب. تذكروا يا أولي الألباب، وتوقفوا يا مشعلين الحرايب، ومخطاك ما صابك ولو قيل لك صاب، واصبر على جور الزمن والنوايب، وإن كان جاك الخير فالرب وهاب، وإن كان جاك الشر فأنت السبايب. والله سبحانه على الناس تواب، يتوب لا من جالها العبد تايب. ولو كانت الدعوة بنهب وتنهاب، كل يبي يقدر يسوي العجايب، ومن لا يخاف الله وياخذ بالأسباب، ممكن يسوي من كبار المصايب. وأنا لكم ناصح ولاني بكذاب، ونفوسكم ودي تظلي حبايب، وما اصطلحتوا فيه نجده ودباب، ومن لا رضي بالطيب يرضى غصايب. ويندم لأنه وضع من ورا باب، يطيب له ولا على غير طايب. وليه تفهمتوا ترى حظكم طاب، وشيطانكم يذهب لعين الصلايب، ومن بعدها تبقون جيران وانساب، متجمع شمل الأهل والقرايب. واللي يودع علوم واللي بها جاب، نزل اشداده عن ظهور الركايب، وكيد به واحد من اثنين نصاب. ويندم لا حطت عليه النصايب، ومن الحبل يرتاع من عضها الداب، حتى ولو قالوا عطيب الضرايب. حاولت أعبر وانقد الوضع بسهاب، وابحث عن الحكمة وخل الشوايب، وصلوا عدد ما خط في اللوح بكتاب، عد المطر من مردفات السحايب. سلامتك. صح لسانك، صح لسانك أبو نايف، بارك الله فيك، أبدعت وأجدت وصف وتعبير. في الشيلة دام أول على وصف المقناص والبر، وصف شيء من الإبل، عسى أني أسمعكم إياها على اللحن الحجازي. بغيت بعني يا قوعية الخيرة، واكبر خطيه علي يوم بيع، حمدت ربي على وفق وتيسيره، خلى المغاتير ترتع في مرتع، ذود ما تعرف القوح من صغيره، ودنك بخير وعيونك الطالعة، واليعتق بنجد بالعشبون واويره، ترعاه والمشي لو بعيد موجعه، والبيل لها سيرة يا وي من سيره، غلطان يا من ملكها ثم ضيعها، والله ذكرها وقدرها بتقديره، فالصورة اللي من القرآن مطلعها، ويوم زاد العرب غالية مساعيره، حليبها كل ما جا الكبد ينفعها، ومن الهدير الفحل كضت حناجيره، يقالب الذود وانطشت جماعة. سلامتكم. أبشر بسعدك، وثمن القصيدة طلبها، ولا جينا لو ودنا نسليكم ونستانس يوم نشوفكم مبسوطين. يقول بغيت أبيع النياق وعية الخيرة، يقولها البدوي يحبهم ولعبها، والثاني يقول فيها ريحة عبسها أزكى من أزكى العطاير، واليا حلبنا درها ما ذخرناه، نخشر قصير البيت لو كان غايب. يقول بغيت أبيع النياق وعية الخيرة،
واكبر خطيه عليه يوم بيعها، حمت ربي على وفقه وتيسيره، خلى المغاتير ترتع في مراتعها، ذود ما تعرف القوحه من مصاغيره، ودنك بخير وعيونك تطالعها، واليعتقب نجد بالعشب ونواويره، ترعاه والمشي لو بعيد موجعها، والبلها سير تنياوي من سيره، غلطان يا من ملكها ذم ضيعها، والله ذكرها وقدرها بتقديره، فالصورة اللي من القرام مطلعها، ويوم زاد العرب غليت مساعيره، حليبها كل ما جا الكبد ينفعها، ويوم زاد العرب غليت مساعيره، حليبها كل ما جا الكبد ينفعها، ومن الهدير الفحل كضت حناجيره، قلب الذود وانطشت يجمعها. ويعطيكم العافية واسمحونا. تفضل يا ابو نايف، وجهك الغالي. يعطيك العافية. الحقيقة أن الشعر فيه حكمة، فقيل من سابق قبل الإسلام الشاعر عدي بن زيد التميمي عندما قال: إذا كنت في قوم فصاحب خيارهم، ولا تصحب الأرض فتردى، مع الردي عن المرء لا تسل، وسل عن قرينه فكل قرين بالمقارن يقتدي. حتى إن نزل في القرآن الكريم وفي سورة النساء: ومن يكون الشيطان له قرينا فساء قرينا. وقال الشاعر في قديم طبعا المتنبي: تعرفون أنا الذي نظر الأعمى إلى أدبي، وأسمعت كلماتي من كان به صمما الليل والخيل والبيداء تعرفني، والسيف والرمح والقرطاس والقلم، وليعلم الجمع ممن لف مجلسنا بأنني خير من سارت به القدم، أنام ملأ عيوني من شواردها، ويسهر الناس جراها ويختصم. حتى في الشعر الحديث شاعر يقول يمثل عن الكريم وعن صاحب الكرم، فيقول: الكريم اللي أعطى شيء ما يلحق عطاه، مرهم بالطيب مرهي على الطيب رهوى، والبخيل إن كان قهواك مرة في الحياة، كل يوم يقول سويت لفلان قهوة. هذه على اللي يمن المنة. وقال شاعر فأهل المعروف، الشاعر قديما قال: ومن يفعل المعروف في غير أهله يضرس بأنياب ويوطى بمنسمي. وقال الشاعر في الشعر العامي: والله أني ما هقيت على الدنيا جحود، لين معروفي بذلته بناس وجحدوه، واشهد من يبذل الجود في من لا يجود، مثل من حجج على غيره ذبح أبوه. فيها حكمة. وقال شاعر آخر يصف أن أحيانا العلاقات تتقطع بين الأسر والقرابة والقبائل، وتجد أن تقطع هذه العلاقات أنها في كلام ما كلام، واحد يرد كلام قال وما قال، فيقول الضيق هل ما عرفتوا لها أسباب، أنا لقيت أن الرخامة سببها، نقل كلام ويزعل ما يسأل ولا يتأكد منه. وهذه حتى في القرآن الكريم ورد عنها آيات في القرآن: يا أيها الذين إذا جاءكم فاسق بنبا فتبينوا. فالحقيقة حنا والله القصيد كثير، لكن أحيانا تقول بيت شعر يعني يستفاد منه. فمثل ما قال أخونا أبو موسى الشاعر محمد الشيخ يوم يقول أول فلبل مخلد القثامي، يقول أبو الصيك في حرش الوبر شم خذرة، كما جوخت اللباس هايك تسيبها، البل عظام المال يا جاهل بها، لكنها وما كل شيء يجيبها، البل تبى رجل قوية عزايمه، دايم على طرافها مش تقيبها، يزينها في وادي عقب طاعة، جو السمك عقب الثريا سقيبها، في وادي نبت الزهر في جوانبه، وقامت دقايقها تكاسر الشيبها، سرايا اللي مشت قرايا اللي مرحت تملى القدور الفاضية من حليبها. وقال الشاعر، اعتقد ان الشاعر بن جدلان في برضه في الابيات اللي لها معنى، يقول بعض الكلام المختصر زبدته فيه خير من قول على غير زبده، ومن يفعل المعروف في غير راعيه روح مراحل كحل في عين عبده. فالحقيقة حنا نعلم أن القنوات الفضائية في كل بيت موجود، واليوتيوب والواتساب لا يعني متاح القصيد وسماع القصيد، فأحيانا نجيب بيت أو بيتين للتذكير والحكمة.
وأما القصيدة الآتية برضو يعني احنا دائما نركز على القضايا الاجتماعية، وتعلمون دائما تطالعنا الصحف فإن أحيان من أول كانوا الأجداد على العدود على موارد المياه وعلى موارد الإبل والحلال والأغنام، تصير مشاكل أو هوشة فمعهم البندق حقهم يوطونه ويقولون كل شرهت على ذراعه، ويتضاربون بالمشاعيب ولا غيرها وينتهون ويمشون. الآن واحد يضرب بوري على واحد في الإشارة فينزل الآخر بمسدس فيطلق على 5 طلقات، وهذه موجودة جت في طبعا ما هي من عندي الكلام هذا ثابت. تقول لك كلمة في مجلس أو اختلاف وجهات نظر فيجي بالرشاش ويلحق بالرشاش ويطلق عليك النار، وهذه من الرخامة وليس شجاعة، لأن الشجاعة تختلف. الشجيع هو قال الرسول صلى الله عليه وسلم ليس الشديد بالصرعة بل الشديد من يملك يملك نفسه وقت الغضب في معنى الحديث. فحنا لا ودنا حقيقة أن يوم نجي بالأبيات أن نستفيد حنا شخصيا يعني من الأمثال هذه ومن التوجيهات هذه، وليس نحن بعلمكم وليس يعني بعرف منكم في الأمور هذه، ولكن هذه رسالة يا مدام الواحد أنه اعتلى منبر فوده يقدم رسالة خاصة للشباب، إخواننا الشباب يعني وعيالنا وإن شاء الله فيهم الخير، أحيانا يعني يطورون الأمور البسيطة إلى قتل ومقتول. فأنا عندي قصيدة في الموضوع هذا، فأقول أيامنا صارت مملة بين ضيقة واكتئاب، أمراض والأعراض منتشرة ومن هذا القبيل، أعراض والأمراض منتشرة ومن هذا القبيل، نبكي على الأطلال وأيام الصبابة والشباب، أيام راحت كل جيل يتبع صفه وجيل، ما كانت الدنيا رفاهية تحدينا الصعاب، نرضى بما الله كاتبه حتى لو الشيء القليل، الرجل بالكلمة يهد الضلع ويفك الرقاب ولا خبط صدره يجيب الكايدة والمستحيل، واليوم يزعل لو يمره من على خشمه ذباب، ما يدري ان الصبر طيب والصبر فعلا جميل، نبني صداقتنا على جلب المصالح والكذاب، والصدق والنخوة تجي في واقع الأمر البديل، يا ما تخاصمنا على حفنة وراضي من تراب، اللي نحددها بجنح الليل بالعقم الطويل، تنتج صراعات يشيب الطفل منها والغراب، لو جيت بشرحها يطول الشرح مير الله وكيل، وانا على بالي سؤال وين بحصل جواب، وش هالمشاكل كل يوم فيه رجال قتيل، الله حرم قتل الأنفس في الشرايع والكتاب، اقرأ الكتاب وطالع السنة وتلقى لك دليل، إلا بحق ومن تعدى للحساب وللعذاب، للنار في صالي جهنم في الجحيم وفي مليل، الله غفور صح لكن شديدا في العقاب، واللي يكف الناس شره لا كليل ولا دليل، ما فيه جاهل نعرف الأخطاء وندل الصواب، وكثر المهايط في المجالس تملك عين تخيل، أحد يودونه لحد الثريا والسحاب، واحد يحطونه بقاع الأرض من تحت النثيل، واللي يقيم لو تقول اقرأ الرسالة والخطاب لا ينطق الجملة ولا سوى جميل ولا سبيل، يا ناس يا عالم وش اللي صار في دنيا الخراب، صارت مجالسنا حقيقة كلها قال وقيل، لا للنميمة والتسوف واطلب الله في الثواب، الرجل يعرف من يخالل لا يورطك الخليل، ما تدري ان العمر فاني كل هالدنيا سراب، يعني ما حد كاسب ولا جامع من الدنيا حصيل، حاولت أعبر واسمحوا لي كان كثرت العتاب، ولكم تحياتي وتقديري مع الشكر الجزيل، سلامتكم يجيكم بيه. صح لسانك ابو نايف، بيض الله وجهك، يعطيك العافيه. صراحه ابحرت بنا في بحر الشعر الجميل وامتعتنا بجزاله المعنى ولمعان الحكمه ووضوحها في ابياتك الشعريه المسدده الموفقه. ضيوفنا الاعزاء ايها الحفل، الان المشاركه لشبل قبيله مطير، رحبوا معي بالشاب الموهوب حمد بن حمدان المطيري، تفضل.
أبارك للعريس سلطان والوالدة وأقول ألف مبروك. هذه قصيدة للشاعر سعود الحافي، يقول: وقبل أطير من الرياض المملكة وصتني، حب خشم الدولة اللي من هنا حبتني، قلت عليها الشحم ورسالتك في متني، خيل العوجة ولد سالم وانا خنوره، والله اني لتصيد خشمها واحبه، وتوطى من يسب ترابها وسبه، واحتطب قلبي غلاها لعيونها وشبه. هذه مملكتنا الراية المنصورة، المعاجم والجماجم والسهل والشاطئ، غنت وعنت ولاها للأمير الساطي، والحكومة مخلصة والشعب ديمقراطي، ومجلس الأمة الصراحة صح فيها الدورة. يا مشكك في ولاء الناس مهلا مهلا، الغلط مال الصديق ولا رفيق ولا أهلا، والجواهل في الكويت اليوم الأكثر جهلا، وانزل يضربك جبهة راسها الماسورة، عدلوها بدلوها فيها لا فبراير، وفرد حمزة فيها داه الليل ثاير، ألا يومنا دخلنا في مجال الثورة، الربيع العربي بالمختصر مسخها، كل بدلة رئيس فيها بلا فسخها، ميري ستار رئيس اللحيته وسخها، ليش؟ لأن صابعه بالحرمنا مسعورة. هي علي الطلاق إن الربيع كويس، كل ليلة من سدحله في ضيافة ريس، من صدق يكسر رقبة الرئيس مليس، ومن توقع تقلب أوراق الحكم عصفورة، كان يا مكان والعصفورة بتغريدة، حط متروس على يدين الزمان بعيدة، سيدة سيدة يا دركسون الليالي سيدة، تويتر همزة توصل والفيسبوك اسطورة. سلامتكم. صح لسان شاعرها وبيض الله وجهك ويعطيك العافية، وباسمي واسم الجمهور نقدم لك الشكر والتقدير ومشاركة موفقة ومميزة. يعطيك العافية. تفضل يا عندك مشاركة ثانية ولا خلاص؟ عندك شيء تقوله؟ طيب ابشر. يقول: يا الله يلي كل عين ترجاه، يا مد رجال افلاك يا خير هادي، يلي اللي ضاقت علينا طلبناه عليك يا ولا الامور اعتمادي، امشي على اوامره وادور رضاه، واسال هالغفران يوم التنادي، يوم شديد يشتكى الناس بلواه، ما ينفع المذنوب صفق الايادي، من فاز يعطونه كتابه بيمناه، ويصير جوه عقب الاشفاق هادي، والخاسر اللي باع دينه بدنياه اصبح على حزنه ويله ينادي، درب الردى والجود كله عرفناه، يلا تهدينا لدرب الرشادي، واللي يبى يملك بيوت مبناه، ما يملك شيء بدون اجتهادي، واللي بذر حبه على غير مسقاه، يندم ويخسر عند وقت الحصادي، ومن رافق الطيب شرواكم، ومن رافق الطيب ترى الطيب شرواه، والطيب يرقى نايفات العيادي، ومن عاشر الخاين سكندون وياه، لبس الدنس من عقب لبس الجدادي، ومن طاوع الشيطان في دينها غواه، أصبح غريق بين الأمواج غادي، ويا الله يا من شل مطر من نفاياه، يا عال من قصدي وغاية مرادي، يعلم دبيب النمل والكل يرجاه، ويعلم ما تخفي صدور العبادي، الكون يدري به ويعلم خفاياه، ولحد عن قسمة الرب غادي، يا الله تغفر لي ذنوب مخفاه، وتستر عيوبي يوم جمع العبادي، وترزقني التوحيد كامل معناه، مع صادق الإيمان يا خير هادي، وصلاة ربي عد مزن النثر ماه على شفيع الخلق يوم المعادي. سلامتكم. وجهك الغالي شاعرنا أبو نايف. قصيدة تعالج قضية اجتماعية، احنا حقيقة نركز على الشعر الهادف لأن الشعر رسالة. المشكلة حنا نعزك وانت مدري وش بلاك، مرة تبسم في الوجيه ومر في وجهك غضب، لا تحسب انك جبت راسك ليب يوم الله عطاك، غيرك من العربان يملك ضعف ثقلك من ذهب، ترى الغرور يدهور الرجال ويود الهلاك، وقل شيء شاهدوه الناس قالوا لك يهب. أنا أنصحك وإن كان ما تسمع
ورايح في عماك، فاعرف ترى ما انت برابح وانها اخطاك الشبب، واعرف ترى ان الارض ليس ارضك ولا الاجواء سماك. تبت يدين ابو لهب، تبت يدين ابو لهب، وانت بعد يا منكر المعروف تب الله يداك. ان حانت الفرصة تعرف اخطاك فاعلنها وتب. انا على نية ولا اقصد لا هذاك ولا هذاك، واللي يحس انه هو المقصود يبدي لي سبب، ان كان جاك شعور بالضيقة وبعض الارتباك. هذا السؤال اللي محيرني ولله العجب. اقول لك يا صاحبي شكرا وقولي ما عناك، انا اقصد المتكبر المغرور لا تبدي عتب. ان طحت من عيني ما اجيب اسمك والاهرج في قفاك الشعر ادب، وانا تركت الاسم من شان الادب. هذه القصيدة قضية اجتماعية. القصيدة الثانية كذلك في قضية اجتماعية. عز الله اني من هوى البيض مشتاق، عز الله اني من هوى البيض منصاب، إصابة تصل لحد الخطورة، والله سبحانه على الناس تواب. الشيب فيه قام يكثر ظهوره، الشيب فيه قام يكثر ظهوره، والله يساعدني على ضبط الأعصاب، ولا الهوى والحب تغرق بحوره. لا شفت لك زول وله لبس جذاب، وجذبك بالناظرة وريحة عطوره، وجذبك بالناظرة وريحة عطوره. ولا الفضائيات من نفس الأسباب، لأنك تشاهدها بصوت وصورة. قناة غنوة تسلب عقول الأحباب، لشافها الرجال يفقد شعوره، لشافها الرجال يفقد شعوره. وراح النجيل اللي يثير إن الأعجاب، راح الهوى العذري وراحت عصوره، اللي من أول تنقش الكف بأخضاب، الكبر شين ونصفهن في القبورة، الكبر شين ونصفهن في القبورة. وظهر على ناجيل من كل الأبواب، تشوفها تقول لعاب كورة، لا لبسها حشمة ولا فيه جلباب، ولا عاد حتى يرضى عنا البزورة، ولا عاد حتى يرضى عنا البزورة. قصت ضفايرها ولونت الأهداب، والمشكلة صارت تسمى ضرورة، متفتحين بزعمهم مثل الأغراب، ما عاد بشرح والأمور مخبورة، ما عاد بشرح والأمور مخبورة. هذه حقيقة واقعة يا أولى الألباب، هذه حقيقة واقعة يا أولى الألباب، لعلها تكون شبه محصورة، لعلها تكون شبه محصورة. شكرا. صح لسانك أبو نهى، بيض الله وجهك. ونعود مشاركة عند الشبل حمد بن حمدان المطيري. هذه قصيدة ترحيبية. يقول: يا مرحبا واهلين بأهل المواجيب، عد الثمر وإعداد برق السحابة، الله يحييكم على العز والطيب، يلي لكم يوم الملاقى مهابة، من عادتي للضيف أزيد الترحيب، إلا الرديماني بحسب حسابه، في شوفكم تبرج روح المصاويب، والديب يطرب لا لقاله ذيابه. سلامتكم. سالم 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 وصح لسانك، يعطيك العافية. ضل وجهك. وين حبيبي؟ تبون بريت ولا نواصل؟ حفلنا المبارك باسمي واسمكم أقدم كل الشكر والتقدير لشاعرنا خالد الحارثي والشبل اللي شارك معنا في هالأمسية، وأقدم لكم كذلك شكري واعتزازي فيكم وإنصاتكم، وأنتم صراحة اللي خلانا وشدنا في الحفل أن نأتي بكل ما هو بإذن الله عز وجل يليق بالمستمع والمشاهد. الآن الإخوان رغبة منهم أن نعيد العرض على الأوبريت، وأحب أن أذكركم قبل الختام أن يكون فيه فقرة محاورة إن شاء الله مع رموز شعر المحاورة بعد العشاء بقيادة شاعرنا خالد الحارثي.
كل الشكر والتقدير أقدم لكم، ودامت لنا ولكم الأفراح، وأسأل الله عز وجل أن يجمعنا وإياكم على الخير والمحبة. وأقول المهندس والإخوان المهندسين شكرا لكم، والمصورين وجميع المشاركين معنا في فقرات قناة أصايل الفضائية. والآن ودي مهندس الصوت شغل لنا السيدي الشيلات، وشكرا لكم جميعا.